مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم مخدامين ما والو، اليوم سالينا خدمة بكري، غادي نخرجوا انا وريتاج اليوم على منارة، نمشيو نضربو دور على منارة. ريتاج هاي لا ريتاج ديري لهم bye bye، ديري bye bye، ديري bye bye. غنمشيو للمنارة نضربو دويرة ونخليوكم معنا ونشوفو هاد المنارة كي داير. دابا ان شاء الله غادي نخرج المنارة، خارجين انا وريتاج. ريتاج ريتاج، النملة والنملة في غادة، في غادة اريد. ناري على plan مقاود، قسما بالله. تتصور معايا خارجنا صافي باش نمشيو للمناره، هي دابا ضربت ساعة والطاكسي ما بغاش يهزنا، بحال غادي بينا الحسيمه. ما فهمتش انا ال plan قسما بالله. وغنمشيو غنمشيو، فهمتي؟ واحد ال canard كيديروا له، تقول له غادي الكتبيه، ومن الكتبيه كتقول له غادي فهمتي؟ تهبط في الكتبيه في جامع الفنا، تعاود تشد الطاكسي عاوتاني تمشي للمناره. وغادي نمشيو غنمشيو، تبقى عليها 10 دقائق. ريتي شي ضربات الشميشه مطلص صحات الشميشه ما. واخيرا لقينا الطاكسي اللي هدينا للمناره. السلام عليكم. اوبا، عرفتي من قبيلة وحنا كنتسناو في الطاكسي، ودابا وقف لنا واحد خانا نمشيو للمناره ان شاء الله ونشوفوا المنارة كيفاش دايرة، نضربوا فيها فيديوهات. وتحياتي لكم. هيا ريتي اليوم غادا للمناره. دابا ان شاء الله غاد المنارة، وان شاء الله مازال غنمشيو بزاف د البلايص في مراكش الزوين. تشوفوا معنا فيديو فيديو ان شاء الله، تشوفوا معنا بلاصة بلاصة. واخيرا دابا وصلنا للمناره، غندخلوا ليها ونشوفوا كيفاش دايرة. ريتي كتبكي على الدرا، ماشي نشري الدرا. يعني دابا كتشوفوا معنا وصلنا للمناره، هذه هي الباب الدخلة ديالها من هنايا باش كيدخلوا للمناره. واخيرا وصلنا ليها بمشقة، مع اللي ما عرفش فين غادي. المهم اليوم جبناكم معنا المنارة وشاركوا معنا اليوم واحد النهار من حياتنا، نشوفوا كيفاش غادي يدوز. نتمنوا من الله سبحانه وتعالى يدوز زويون، décoration فيها زويونه. سيريتي بقات كتبكي لنا على الدرا. هاك الدرا، شدي، يلا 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 ريتي، هاي هاي هالدرا ما كدايخه هالدرا. الحمد لله متصور المخزن. تشوفوا معنا دابا وصلنا للمناره، ريتاج بكاتنا على الدرا، وملي شرينا لها الدرا راه هي فين واقفة، ما بغاتش تكمل الدرا ديالها. لا والو. ملي دخلنا للمناره نوريوكم المنارة كيفاش دايرة، زوينة ما بيهاش، ناضيه. البلايص كاملين عند الزيتون هنايا. هذه هي المنارة. هنايا كاين الزيتون، ديك الديكورات ديالها هادو كاملين هاد البلايص الزيتون. هو شي حاجة عاد قال لك. بنتي خربقت لنا النهار، دارت البلباله على الدرع، شرينا على الدرع، ما عرف شنو باقا. شتي ملي وصلنا للمناره شي حاجة ناضيه، فيها décoration زوينة. هاد الجنانات هادو ديال الزيتون ديال المنارة، ناضيه décoration واعر. اجي ريتاج ريتاج. خرجنا من المنارة وكنضربوا التسركيله في جنب المناره. دابا هاد البلايص هادي هنا جنانة الزيتون، هنايا الزيتون كيتسركل بنادم، طبيعة زوينه. ريتاج شوف اجي اطيحك شويه. زيد زيد اطلع. عرفتي الفوق علاش ما بغيتش نطلقها ونهبطها في الارض وتمشى؟ لحقاش تما كاينه الماء، وبنتي تبارك الله مع ساهله هاي كتمشى بشويه. اجي اجي شوف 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 شوف، ديري bye bye، ديري bye bye. شنو شنو شنو؟ عرفتي البنية عندي بعد الخطرة كتولي زويونة كتيسر وتلعب معاك، وبعد الخطرة عرفتي شنو؟ عرفتي تحمقك تهرب والله ما تبقى حداها. بحال واقع عندها. هنايا كاملين جنيب الزيتون هذا، يعني الغريب في الأمر باللي هذا راه ماشي يعني ما كيديرش الزيتون، هايديك مراسي وصافي، ولا وقع كيدير الزيتون. هايدي من الخمار. هذا ديري لي bye bye، ديري لي bye. وقفي يلا يلا. شوية. هذا هو الباب ديال المنارة، الباب الرئيسي، يعني هذا هو اللي كيدخل المنارة. ياك ريتي؟ هوبا برافو. هاي عندك اجر. صافي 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 صافي. هنايا هذا هو الباب الرئيسي اللي قلت لكم قبيله هذا في الفيديو، كيدخل المناره. عمري ما دخلت ليها بصراحه، ولا المهم ديك راسي فيه زواو ناضي زعما كاين ناضي. مازال الفيديو الثاني ان شاء الله نمشيو فيه اوكيندن وغنشوفو عاوتاني ديك الديكور. خصها تكون هي طايحه الثلج. يتاج طحتي؟ هيا تعاود طيح. طلع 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 طلع، حيد من طلع الشارع. هنايا كيف ما كتشوفوا معنا ضربنا دوره في المناره. المناره نتوما عارف هاد التوقيت ديالها حتى 6، حنا بغينا نخرجوا قبل 6 باش نمشيو عاوتاني جامع الفنا، نضربوا دوره عاوتاني جامع الفنا ونشوفوا الديكورات عاوتاني. اليوم غنضربوا التسركيله ناضي. ريتاج ديري لي bye bye، ديري bye bye، ديري bye bye. شي كيف ما قلت لكم دابا المناره راه 6 كتسد، ودابا علين 6. دابا نتوما كتشوفوا معايا دابا الباب تسد، يعني دابا اي واحد ما يمكنلوش يدخل للمناره من مور 6. علاش حنا خرجنا شويه بكري باش نمشيو لجامع الفنا ونضربوا دوره واحده اخرى ونشوفوا عاوتاني جامع الفنا. شتي دابا ملي سالينا من المناره، الشارع هذيك اللي في جامع الفنا نيشان، نمشيو لجامع الفنا عاوتاني وغنضربوا دويرات ونعيشوا الطقوس ان شاء الله. عرفتي شنو هو دابا؟ ريتاج نعسات، ها هي دابا نعسات وحنا قربنا للكتبيه، ما بقى والو هاد نعسات. ريتاج نعسات ريتاج. دابا حنايا كنديرو فيديو من جامع الفنا عامر اليوم، خرجناكم شاركتوا معنا اليوم النهار ديالنا، ومازال ان شاء الله نمشيو نشوفوا الحلاقه نتسركلوا شي شويه. ريتاج جايه فاقت نعاسه. عرفتي شنو هو؟ عرفتي شنو هو؟ ما نعساش والزيت، وعرفتي شنو عياتني. هيا دابا فاقت وهي تشوف القرد تندير لك، دير القرد تدير لك، دير كيدير. انا غندير شوفوا واش سقاق على هاد القرد ولا لا. الديكورات اللي في شكل قناوه، الناس كتلعب داك الشيء ديال الكارطه كدا، هادي ديكورات واعرين، ديكورات ناضي، الكارطه الرامي. ولا واحد القريد اللي صغير بزاف، هذاك صغير اخويا. رايس. راه يوسف راه. ريتاج ها هو. ريتاج ريتاج. هاي هاي هاي. شوفي شوفي شوفي. ايوا مشينا دينا ريتاج شافت القريد، تصورات معاه، حنا نضربوا واحد الدويره لجامع الفنان. كي تيدير القرب، القرب كي تيدير كي تيدير. لا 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 لا. عرفتي شنو هو؟ عالم قسما بالله، عالم ماشي. طلبوا له فوق غير كنتفرجوا، الله يجيب له في الجامع والله. احسن علاش يكونوا سالينا الفيديو ديالنا، وتحياتي لكم ومرحبا بكم في الفيديو الثاني. مرة كتشوف هاد la chaîne هادي دير واحد abonné وتخلي j'aime و commentaire باش يوصلك دائما الجديد. تحياتي لكم، ورحنا في مراكش ومازال فيديو ثاني ان شاء الله. تهلاو في راسكم وتحياتي لكم.